من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. وسلام على المرسلين والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر.
ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم تنزل تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر بإذن ربهم تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له صدق الله